Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني. و thanks. المفروض اشكره. حطوا الغام. Okay، انا عندي علاج ولا لا؟ لا ما عندي، بل عندي واحد. والله شكلي باخذ ال sniper، بس لا بجمع فلوس شوية بدور. والله في مجال اسوي شيء، شنو كل شيء غالي. ليش؟ ما اقدر اطور ولا شيء، غالين. لا. شنو؟ المفروض تقدرين تحلون. لا. Level لا ما عندي، بس عندي مال شو اسمه، ان انت متى ضايفني احط لكم ال level، نسيت والله اني حاطه. تربص العافية. I heard about Irving. Tough break. فلوس ما تسوي شيء Yes, but اصلا. there will be other opportunities. Sheva to headquarters. This is headquarters. What's your situation? There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshlands. We're rejoining Delta Team and heading there now. كفو كفو بس تمام. Understood. كملت. شو الزومبي هذيلا؟ يلا هذول مرة سياكل. Do what you got to do to stop them. But don't get too trigger happy or the guns will overheat. If that happens, we'll be an easy target till they cool down. زومبي GTA. Got some sharp curves up ahead. Hold on tight. This is Captain Stone, Delta Team. I just received word from HQ. Based on the data you uploaded from that hard drive, most of the townspeople have been infected by parasites known as Las Plagas. The data refers to the infected as Majini. What does all this have to do with Ouroboros? You got me. They didn't say. Looks like the only way we're getting answers is from Irving. شاحنات Ha! That won't even scratch the paint! يسوقون احسن من الجاي. It's going to get bumpy! Hang on! ايه GTA والله amazing. ما اقدر الف اكثر. That's going to affect the resale value. Enough with the warning shots! Take them out for God's sake! ما ادري يا ديجوين، انا الصراحه ما اعرف المرور Got some sharp الزمني curves up ahead. الخامس، يعني Hold on tight. ولا الرابع ولا قبل الرابع. We're under attack. بات بات انت عليك اليسار انا اليمين ها؟ Reinforcements are en route. Hold your position until they arrive. Repeat, hold your position. Pick up the pace! Shit, not good. ولا ولا. لا بات مثل ما قلت لك، يمين يسار ها؟ انا يمين وانت يسار. اي بس دمجهم وايد. ترى انا وياك دمجنا واحد. التواير التواير. Got some sharp curves up ahead. Hold on tight. We're under attack! There are too many of them to handle. Reinforcements are en route. Hold your position until they arrive. Repeat, hold your position. Let's pick up the pace. Ah, that's gonna affect the resale value. اوف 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 الكلب. أوف. There's no getting past that truck unless you two do something about it. اوف. Nice. هون اهم شيء checkpoint. ولا قاعد تسمع صوت القلب؟ واو. He's trying to ram us into the river. Do something. عبالك راح نموت ها؟ اوف. بطل كبدي. ولا غشاش عندك انت غير عن اللي عندي. نفس الشيء؟ لا. ولا ايش دعوه ايش دعوه ايش كثرهم؟ شنو قصدك كابوي يعني؟ ان انا مثلا ما اقدر بال hard؟ Yep. ماشي كابوي، ترى كلمتك مو حلوة. اعطيه time out، اعطيه time out، اعطوه time out. ما راح اكلمه خلاص. What could have done this? ما راح ارد عليك يا كابوي، كلمتك مو حلوة. لا انت عاد لا تستعجل حكم. قلت ما راح ارد عليه، مو تعطيك. لا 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 لا، شنو بعد؟ تايتن بي ولا شنو؟ ولا قلت تايتن. والله قول له على الراحة. اوف. Go, go, go! Get to the truck! Take this, you ugly bastard! هذا العملاق نفس مال الرابع. هذا قاعد يرفسنا. ولين طق لي بيده، طق لي بيده. بس. طقة واحدة. لازم تطقيني اللي يبدا. أنا بحاول أستوعب التحكم. لا تحط لي A B، خل استوعب شنو يعني هذول. طقي لي يسار وانا اطق لي يمين. يسار يمين. ايوه ايوه روح لك. ما اقدر اخط. ايوه هذا شوفي حاط ميداليات، ناس حاطهم بطنه. صدق؟ اي والله لما انت تحدف علينا. هذا في واحد يحدف قنابل. وينه وينه؟ هذا في بالزاوية. اذبحك اذبحك. قول له قول له قول له قول له قول له. لازم تطق الصخرة. طقيت الصخرة. اوف. ايوه overheat overheat. ايه هذا لا غلط. لا لا لا. جانجر جانجر. والله. Over. مع انه والله قاعد اطقهم وقاعد اطق الناس اللي على اليمين. لا over over، هذا شنو فيه؟ ترى على فكرة ترى بال easy وهذا نفس القوة ما يتغير. هو كذي بس ولا بس over. لازم نخليه ما يقلب صوبنا. Welcome back نيوف. لاي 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 لاي. لا لا، طقه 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 طقه. أح أح أح. دمجه دمجه عن خيره. طق راسه طق راسه. ايه هذا اللي بظهرك عنكبوت. ويع سعاديلك وكر عن وجهي بشكلك. يا طقيت بسرعه. طقيت طقيت. معصب معصب، طق طق. لاي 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 اي يبا. يا ربي، ما عندي، ما اقدر اطق. طق طق. يما الوضع يوتر. أوه لا لا لا. رحنا ركز ركز، بيطلع X مربع شيء. خلاص رحنا. كفو كفو كفو، ما بقى شيء ما بقى شيء. طق اليمين طق اليمين، هذا تراك ليه فجرنا damage. اي طق اليمين طق اليمين. ايوه الكلب. اوف اوف، حاشني. طق طق راسه طق راسه. ابي لازم يموت. الكلب. بعين. اوف والله بط كبدي. انا قلت اذا مت خلاص بسكر. اصلا لو ذبحنا كان حطينا ميداليات. غصبا عليهم. اوف. اذا ما اعطونا S يا ويلهم. يما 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 يما. وين؟ Where are you, Josh? Sheva, you don't have to do this. You can still back out. What about you? I've got a personal stake in this. A personal stake? يا Chris, look ربي around. ضغط We should both يرتفع. get the hell out of here. I'm not here just for the mission. كفوكم What are you الطيب talking كفوكم about? الطيب. A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive. That woman in the data file. Are you even sure it's the same person? We were partners. I'm sure. Wait! Wait! You're not going alone. طملة هذه. Chris, آه. wait! I don't have much time. I have to find her. I'm معلق going بروحه with قبل ما you. يتكرر. سوي refresh، يمكن معلق عندك. These are my people that are dying here. Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run. I can't just turn my back and walk away. There are no more orders from here on in. كفو كفو. It's just شنب. us. We are partners. To the end. Now let's get moving. Copy that. الحين بلشنا الحين حق ويسكر. مسكر. اوه. اوه زين، غصبا عليهم والله. والله. ترى كله اسات المفروض. ايوه اي والله، ايوه. ايوه. اوه، ملقوفه موجوده. شخصية شيفا، اي شخصية وايد ظلموها، ما بينوا شنو صار فيها اصلا. عليكم السلام. هلا والله ابو شنب، هلا هلا صديقي، هلا. بلشنا سوالف المسخرة. 4 موتات. والله اللعبة ما تكذب، مو نفسكم تقولون 12 موتة، مليون موتة. حتى اللعبة كانت لكم 4 موتات. شو اسمه؟ في فرد. هذه السلاح أقوى من الأول صح؟ هذا. الفرد مالي آخذ هذا، تحسونه أقوى؟ شو رأيك أنت حمود؟ ولا أتم على نفس اللي عندي. كفو كفو ملقوفة كفو. ها آخذ هذا ولا أتم ب ما أدري، قاعد أسألهم، قاعد أقول أيهم. في هذا كهرباء ستان رود. هذا من 200 ل 30. هذا 140. كنا اللي عندي، كنا اللي عندي ولا شنو؟ كنا اللي عندي أكثر. شكرا شكرا كابتن، شكرا. خلج عيل أتم أطور في أحسن. هم عندي فلوس. هذا شنو؟ في شيء اسمه ستان رود، هذه عصاية. كهرباء. كهرباء. أنا ما أبي هذول. سيل 60 والله ما أبيع. أيوة اللي ينباع ب60. اللغم ب60 فلس. عليكم السلام. هلا أحمد، هلا والله، هلا هلا صديقي، هلا بملك الفورد، هلا. لا لازم يبينا فلوس. تاخذه قريب ان شاء الله، تاخذ اللي احسن منه باذن الله. ها نكمل؟ يلا ready. خلصت؟ بس سالفة فيها طراد. الحين تطلع لنا سمكة. What happened to your partner? Jill and I were pursuing a man named Albert Wesker. Wesker. He was a top official with Umbrella and the leader of our STARS unit. I met him again after the Raccoon City incident on Rockford Island. Since then, we've been trying to track him down. Then a few years ago, we got a tip from a reliable source, the whereabouts of Umbrella's founder, Oswell E. Spencer. So we paid him a visit, hoping he'd lead us to Wesker. أوب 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 أوب. جل، إيه جل. جي حق جل. أوه، لا، لا. خل الذين وسكر. ولا. والله وايد قوي وايد قوي. اتذكر احيانا. ولا قوي. والله بل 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 بل. والله هذا ما مسح فيه الارض، مسح فيه الطاوله. حد مسح في الطاولة. Let's finish this. GG. Jill's body was never found and she was presumed dead. The person I saw in that data looked like her. I have to know if she's still alive. You two were close. We were partners. What about you? Why'd you join the BSAA? My parents were involved in an accident caused by a pharmaceutical company when I was young. Umbrella? Yes. I only found out later that the accident was to cover up the manufacturing of biological weapons for terrorists. They were using Africa as a test bed for their experiments. Bioweapons were responsible for the deaths of my parents. And someone has to pay for that. So you joined the BSAA? There's only so much one person can do. Even a superhero like you, Chris. I'm no superhero. But together, we can end this. Then let's make a stand for our fallen brothers. Hang on. GG. عدى GG. GG رحنا فيها. شوف بس يطلع ويسكر انا ما اعرفك. على قولتهم بنجو بحياتي. بنجو بنجو. والله فرق ال graphics ها؟ وياه. والله مستانس على ال graphics عندي. بسم الله. لما وي. The corpse of a BCAA agent such as tragedy. His PDA has an unsent message. جهزي ريلودات. أنا قاعد أتذكر التحكم. كبرنا كبرنا يا بات كبرنا. كبرت بروحك ما حفظت التحكم. وين الباب؟ ما في باب، في طراد. Don't you can't open it. شنو نزلنا بس ناخذ اغراض ونمشي؟ ها؟ اوه جزر. واه يامي سوق GG والله. GG. اشكرها في bosses. سوي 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 مني من هناك باب هناك. هذا شو مستعيله هناك في باب، خلينا نشوف هني شنو في. يا عمي الجزر نزلوني من طراد تكفى. خلينا نشوف يمكن في items في شيء. بحر شنو item؟ يمكن مني من هناك. ها شوفي يمكن هذا اللي طقينا، شوفيهم من بعيد. اوه شوف في طريقني. خليك على الخريطة. سمك سمكة. لا لا لا. Sheva! نبي ننزل شلون؟ مو هذا المكان ننزل فيه؟ طالع لك شيء، اضغط. ها. لازم نلقى، يمكن يعطونا بازوكا بات. ايش فيك؟ يما يما. ما حد بازوكا، خليك على الخريطة لو سمحت. انت وينك انت؟ الله تمساح. وينك انت؟ وين رحتي؟ انزل انزل. نزلتي الماي؟ Come on! ولا ثلاثة. يما يما يما. لا تذبحهم، اركض. ما في شيء يلمع هناك، تعال مني مني. داري داري بسرعة. Come on! يما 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 يما. ها! ولا. Infected. How could someone do this to وي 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 وي. ايوه. ها. خذ. بس الحين نرجع. يا. وي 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 وي. انت مسيح؟ اي بسرعة بسرعة. أتذكر هني في شيء، أذكر إن شاء الله ما بس يعني. أح! الحمد لله. أنت شلون مت؟ طلع لي في وشي ما شفته. الكلب. لازم نروح مرة ثانية صح؟ بس. يما يما يما. راح آخذ هذه. هذا عضة واحدة ونموت. تمساح. اي والله صرت واجبة للتمساح. Infected. How could someone do this to them? ما في. لا لا لا. Come on! أنا بدل ما أعطيك أعطيك. أوكي. See you. بس هذا واحد. تعال قرب. شنو اعطيتيني انت؟ طلقة sniper. عطني مال الرشاش. Thank you. شوفه. طقه بالراس، طقه بالراس بس. لحظة. شخذي تعالي. ليش تنحت انا؟ Thank you. Okay. دقيقة اخذ ابوي. الحين اركض. ركض. انا قاعد اركض بس هذاك تمساح كان تحت الماي. تماسيح قدامنا الحين. Welcome back. اي shotgun معروف حق مسافة قريبة بس توتر. واي. يامي شفت علامة الزرقاء؟ ايه؟ روح لها. وينها؟ بالخريطة، بطل الخريطة. شنو اعطيك عشان بطل الخريطة؟ ايوه؟ ما ادري عاد انت تحكمك غير. يلا. روح عند العلامة الزرقاء. في شيء اسهل هناك روح. Okay صح. انت لا تطقين، لا تطقين، لا ببطل الخريطة بالدائرة. Okay. شغل تيربو. ولا اوقف هني، روح قدام. ايه في ايتمات طعماتك مغشوشة. هني ويت هني. والله الخطة ما راح تمشي. اي خطة فيهم؟ ان انا لو يو والله العظيم التحكم. صوتها وهي تموت فيلم. ما لقينا هذا الغبار، شكله هني في شغلات. في دري عندي. ايه جاي. في اثنين. خل نروح بسرعة عند الثاني. يلا روحي تعالي. تمام الحمد لله. كمال ويلكم. انت شلونك؟ عساك بخير؟ احسن، حتى الديار ما راح يسلم، احسن لا يسلم. ول اولا توني نازله. حاشن بسرعه. والله انا ودي انحاش بس في loot. طق قبل واي وما عندك قنبله؟ انت عندك قنبله. حط القنبله حقتك. والله قاعد اطقهم بس ماكو فايده. ولا انت زحمه. دم؟ لا، تعال تعال يمي، تعال يمي. ولا في شيء، في شيء، في شيء. قاعد اشوفه، قاعد اشوفه. حتى اموت. I'm coming. ما عندي shotgun، ما عندي shotgun. دقيقة دقيقة، تعال يمي خلينا نعالج. تعالي صوب الباب، صوب الباب. وينه؟ انت طق العاديين، طق العاديين، خلينا نشوف هذا. يلا. بس ما تعال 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 تعال. Hold on. لا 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 لا. طب بس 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 بس. ايه طير الرصاص، طير الرصاص. انا بموت، بموت، ما عندي رصاص. خاب شكله. اوف. شنو ال loot هذا اللي راح ناخذه بدال المليون سلاح راحوا علينا على الفاضي. ما اشوف أنا. اذا ما في loot شكله ما في شيء. ما في، ما في، ارجع للطارات. يعني كل هذا على الفاضي، كان رحنا للطارات من زمان. والله هذا الاسراف، هذا الاسراف، هذا الاسراف بشحمه ولحمه. واخيرا checkpoint. اوف. نا نا نا. شوف القنابل هذا من وين؟ دقيقة دقيقة، في هني، تعال خذ هذا، خذ هذا، خذ هذا بسرعة. من اللي يطقنا هذا؟ شلون كذي؟ لا بس حموس صرفنا وايد طلقات، مو شوية. Too much، too much. هذا خلينا نشوف شنو نقدر نضبط. لا ما في ألغام بالماي، ما قاعد تشوفونهم هذول قاعد يطقونا من فوق. كانوا في زومبيين فوق. اعطاني طلقات الحمر. انا صفر عندي. اخذ heal، اشتري heal. عندي. هذا ما يسوي شيء لأن. ها. ول ول. شنو؟ أوه لا لا. خذينا القطعة؟ اتوقع كام عندنا. ايه امشي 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 امشي، اركب اركب. هذول يعني ما عادونا من checkpoint، لا عادونا الزومبيات. بس اللي تمسح طقونا من وين؟ ذاك الكلب اللي فوق. تشوفهم فوق؟ اي وقفي وقفي، خل اطقهم من بعيد عشان ناخذ ليش خلهم يولون هذول، صبر. نبي ناخذ الكنز اللي راح. يما يما يما. ابي اخذ الخريطة اللي هني. انت بالصدق تدوسين حتى هني؟ لا اله الا الله. Okay. اطلع هذا الباب، هذا الباب. ناقص لنا قطعة واحدة، تعال مكان ال X اللي بالخريطة امشي. يلا. Come on. Come on. يما شوف كيف يفجرونا، كيف يفجرونا. وينهم وينهم بس؟ ما في احد هناك. انت لما نلعب قلتي لا تذبح الدياي. لا هذا الجزء الرابع. هني يطلعون بيض. اوه بيز بيز. ايه قلت لها شو الدياية تدري. تعالي تعالي. كل ما طلع لي شيء مالت. ماني ذابحتهم ما قاعد. تعالي تعالي هني في egg white، egg white. البيضة heal على الأقل، ما تسوى بس heal. بوزهم down. النتفة هذه نحتاجها بعدين صدقني. والله. لحظة احنا هني وين؟ هني خذها بسرعة ها؟ يلا. هذا وين طلع؟ الخريطة، بطلع الخريطة، طقي L1 R1. كاكا هناك. لكس تحت. لا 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 ابي هني. ها سلاح، هذاك سلاح. انا اول. اخي اخي شنو هذاك؟ هش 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 هش، انا جاي عشانه. لا تستانس، ترى طلقه واحدة. بازوكا بعد عادي. لحظة. اخش هالمهمة الصعبة حق اليوم الأسود. لحظة لحظة. HD. Hurry up. Turn off it. عشان تاخذ شيء. رصاص هذا. ايش تبين؟ بازوكا وعندك ما ادري شنو. اخذ حق shotgun. بازوكا خليها حق boss fight. اي حق شيء قوي قوي. انت استمتع بالمنظر. شنو هني فيه؟ لا ما في شيء صح؟ لا كذا ما في شيء. احنا اصلا بلشنا من هنا. يسار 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 يسار. ايوه هناك. خد. ايوه. للحين ما لقينا زرقاء غريبة. زرقاء شنو؟ هذا اللي طقينا بالطوفة الزرقاء والله شكله المدارين. فيه بس ما آه! رحنا. كوريا ساسو. يتكلمون الكلاب بعد. ميغيل. اوف الكلب سوى لي jump. يوه. دش الطوف، دش الطوف، انا اقول دش الطوف. هذا ايش فيه؟ يا رب اتوقع يبين. ملبوس والله، بيدخل بالطوف. شفت شلون دجوينة، شلون هالبيضة فادتني الحين؟ دمجهم وايد عالي مو شوي. لحظة، هذا خلنا نهيل، خلنا نهيل. يا. طلعين. اتوقع خلصنا هنا. اي خلاص، اخذت انا هذاك، بس قاعد ادور هذه شو اسمها الزرقاء. مو اي مكان نحصلها. امشي ان شاء الله غرد هناك. Let's go. Mamma mia. Come on. اوه ولا ميغيل، ميغيل روحي بعيد. عدى ميغيل. دقيقة، دقيقة. إيه. انا sniper بس روحي بعيد. ولا يعني. هذا واحد headshot. كف، كف، الثاني. الكلب. هذا الثاني. في هناك بعد، إيه. هذا الثالث. كف. لا تحركي، لا قاعد تحركي. تشوفه. لا، لا، قاعد تشوفه، لا تحركي. حاشني، حاشني، حاشني. لا. ترى ما اقدر اطق وانت تتحركين يعني. I know، I know، في قنابل. خليني اطق الحين انا بس عشان توقف القنابل. بعد وين في احد؟ واحد كلب فوق. الكلاب. هلا هلا احمد، هلا. يما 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 يما، حادث حادث. تراني في شيء، في شيء تحت، في شيء تحت، لحظة. زومبي، زومبي. قاعد نموت. شلون قاعد نموت؟ ما قاعد شنو قاعد اذبحهم؟ انا مركز على الدعمات. لحظة لحظة. Come on! Come on! والله ايمهم ما يتغشمر. اسكت اسكت يا جوينا، لساني مو واسطة. يلا. Open the door. من هذا قاعد يعذب؟ اذكر فيه. تعال لقيت زرقاء. شنو هذا؟ في الغام بالبحر. مو الغام، هذا قاعد يعذب فوق. من قاعد يتفجأ؟ ايه okay. بلشنا دبالش. ها هذا فخ ولا شنو؟ تعال تعال يا امي مني خلاص. ما قلت هذا فخ، قلت والله. ما في تجمع. قول حاشتني انا. كلاب في فوق رصاص sniper القام. الغام. Okay كذي نظامك. قول لك انت وين قاعد تروح؟ انت قاعد تجيب اعياد فينا. عند الباب، عند الباب. يا ماما. لا هيلي هيلي. ولا اثنين. قاعد اطقهم، ما قاعد يطيحون. جاي جاي جاي. بس منطقة ايش كثرهم هذول الاثنين الكبار ما يتدمجون. خلصوا كل الرصاص مالت عليهم. وين يطلعوا هذول؟ اي صوب؟ لا تروح له. يلا رد. Take your time. Sorry, I'm sad. اي والله يا ملقوف، النوم شيء جميل. Ready ولا بعدك؟ ثانية واحدة. قبل لا نبلش هناك خلينا ننطر علشان اذا في شيء مني. انت مني. لا تروح الصوب هذاك. تعال خل اعطيك طلقات ال خوش مكان هذا، تصدقين؟ لحظة، هذا المكان عشان اذا يلحقونا نخليهم يجونا هني. يتجمعون؟ اي okay. بس طيحنا هذا الحين، شلون نرفعه؟ عادي اضغط عليه. طيب؟ اي والله صح. والله يلا. وين؟ بس تشوفه ييبب؟ قاعد اشوف ييبب، انت رحتي لهم؟ ما اروح مكان ثاني. وين؟ انا ما اشوف احد. دقيقة مو تحرك. تعال الصوب اللي فكرت فيه. لا تنفجر انت على وخر. صعد فوق، صعد فوق. يامي تعال هالصوب. وين؟ انت قلتي لي فوق، صعدت؟ لا تعال الصوب اللي انحكرت فيه. لحظة هذول عندي. ما ادري يمدي ولا ما يمدي. ايوه هذيلا لازقين قاعد يطقونا بات. قلت لك خل نروح فوق المكان اللي تو ساكننا فيه، بس ما ادري وين رحتي. ايوه الالغام، الالغام تفيد اتوقع هني. استخدمتم تمسة. ايش؟ آخ يا ربي. لا لا، بدونه. مو تروحين هناك نطري. اخذ خلاص اللي ورا يامي. اخذ شنو؟ تعال صوبي، في مني هذول الرصاص. welcome welcome مشاري، شكرا شكرا على ال raid. اهلا اهلا. شلون كان بثك؟ كم مرة مت؟ اعترف. 1000 مرة صح؟ نهيل من الحين؟ لا لا لا، صعدي مني فوق. تعالي صعدي مني فوق. عندك دم العادي ولا ما عندك؟ wait. لا لا ما عندي عادي. دقيقة دقيقة بحط لغم، لحظة. لا انت رحتي لهم. شفتي؟ انت شغلتيه. قلت لك. مو هذا المطلوب، حق شنو واخذين؟ اي لعبة اللي لعبتها؟ دقيقة دقيقة، شكرا شكرا مشاري، كثر الله خيرك. دقيقة، ما عندك heal؟ بلا عندك يا عم، استخدم. ما اقدر استخدم. تعال تعال صوب الباب ولا صوب ال ايه تعالي لأن كان يمك. مو انا. ادري ادري. welcome. Welcome وكثر الله خيرك. خلص الغاز بعد، خلص. اركض اركض صوب اللي هناك. ولا ولا اعطيتك اياه بدل ما اسوي. يامي يامي انحاش بعد بعد. يا دجوان انت ما قاعد تشوف وين قاعد ارمي؟ يمك ولا يل. انا يمك، انا يمك. Welcome back، welcome back. انكم الكلب. متأكد جوانا؟ انت خذيت ال magnum اللي بالارض؟ تعال اخذه ما بي. Where are you? ما اقدر اعطيك اياه. يمكن لما نروح هناك عند صوب الجنطة اقدر. Okay. ولا انت full؟ لا مو full. لا مو full. والله يبطل حسيت الكلب. اني بلقى. بس وين نروح؟ تعال تعال مني صوب اللي يوم منه. جسر. تعال تعال. راح اعبر. الله روح. اطق X؟ لا ما راح افتح لك الباب يما. هذول الحيايا هم بعد حيايا في بيض؟ وايد اعرفهم. ها؟ انزين داخلين انت الحين؟ الحياة تبيض؟ اكيد تبيض. لا ما راح ادخلك، انت بتطيحني. ومن صدقك قاعده تكسرين هذيلا بالرصاص؟ وتبطل الباب. ايش رايك الحية راح تعضني اذا ما طقيتها؟ لا لا لا، ما قاعد اتكلم عن الحية، قاعد اتكلم عن هذا. شنو هذا؟ قاعد تكسرين هذيلا الجرات بالش اسمه. ما كسرتهم بال توني شفتك بالبيت. قصين علي؟ كسرتهم بالرصاص. نصابة. ما ادري من وين تشوفون انتم. We see، we see. Village youth diary. ما في شيء؟ زين وين نروح؟ Okay. هني ترى في شو اسمه الطريق هني. تعال تعال مني. ايه ما في. Thank you, thank you. تلفريك. هنود حمر عندهم تلفريك؟ شنو؟ عندهم كل شيء. نصابين. عندهم تنكولوجيا. يلا طق الساعة. Give me the magnum. طنقلوجيا، اي والله طنقلوجيا. طنقلوجيا. Give me the magnum. نجرب. مو، لا والله ما اقدر، تخيل. ال magnum ما تقدرين تعطيني اياه؟ لا. ما منك شي فايدة. ليش ما اخذت عير؟ هنا نقدر نعطي بعض. بس انا خلصت. لحظة، خل اطور حقنا هذا. بروحنا، اي. عادي عادي دجوانة، لازم اطورهم كلهم، مو شرط اطور شيء اساسي. اهم شيء البيض. اي خلهم، احتاجهم طبعا. يلا شيلي ال magnum، اذا شيلي ال magnum اذا ما قاعد تستخدمينه. انت قاعد تستخدمين اربع، عندك 5 اسلحه، اخر شيء ما عندك مكان. خل اشوف اقدر اعطيك اياه مره ثانيه، اذا ما اقدر خلاص. خلاص شريته، ما منه فايده. خذيت لك واحد؟ ايه خذيت، دفعت 4000. اي عادي ادفع حتى على ما عندي sniper. يصير شو اسمه؟ لا يصير احذفه؟ لا هم لا. تعال هني في رصاص أبيعه حقك. احسن. في رصاص هني. ولي. وي صادوا المسكين. اوف كلاب. خذيت الرصاص؟ في رصاص رشاش. لا ما له داعي، لأنه ما يصير اثنيناتنا عندنا ماجنم ورصاص واحد، فهو يستخدمه بس. أنا عشان شي ما قاعد أستخدم الرشاش. هذا شنو؟ مال شotgun. خليهم لا تطقينهم، خلي يصعدون فوق وانا اطيحهم من الماي. اي تمام. خاب شكله. طاح هذا. بعد عندهم دقمة كلاب. زومبي بس ذكاء خارق. ما ادري شلون. اح ما تفكر تموت؟ الكلب. الحشرة تتحكم فيهم. لا، وجمبازي بعد. وايد قويين، مسخرة. انت وينك؟ ليش وايد بعيد؟ هذول هجموا علي. ايوه. قاعد يعامل معاملة ترى هني في مشكلة ما عندي، ترى في هني شو اسمه. لحظة، انا اجيب لك لحظة. والله الطلقات يا كلش. وينك؟ لحظة أنا شاكك. وين ده. والله حلو الجزء الخامس مع انه قديم. قديم. لحظة. يلا. Wait. Thank you. هاك هذه بعد. جنبله. وشنو؟ مكتوب انت لازم. دقيقة لازم اروح من انت ايش رايك انت تروح؟ مو انا اللي اروح، مكتوب شفا. انا اسوي لهني. ايه انا ما يصير، لازم انت. وي لا يكون اوكي. رحت هناك؟ Okay. يلا سحبيني. اوف شنو صار؟ ليش طلعني؟ ما ادري، طردك ولا علق عندك. Invite. يامي فصل بثك قصدي فصل؟ لا انت اللي فصل مو انا. وين فصلت؟ انا كان موجود. Okay. رجوانا عيونه حارة، اكتشفت هذا انا. دجوينه عيونه حارة. اي ضبطي على ما يجي ثواني. Okay. زهيوي اللي يطلع من الشاحنة شلون يمو؟ اي زهيوي. زهيوي قصدك مال chapter 2؟ اللي يطلع من الشاحنة ذبحناه باللقم وش اسمه. Shotgun. لازم تحط اللقم، بعدين يطيح، بعدين تطقه بالمكان اللي ما يكون فيه مدرع. هذا جلده مش. انت خلصت الرابع ولا بعد ما خلصت الرابع؟ مطرود. هنشوف move، هنشوف كم ينباع. صدق انه شوية بس okay. هذه انا ال RPG ما ابي استخدمه الا للشيء القوي، بس ما ادري متى بيطلع، فعشان چذي ما اخذته معاي، مع انه ياخذ مساحة. Back. Welcome welcome. اي للحين بالخامس. اي chapter وصلت بالخامس؟ خليها. اي انا بخليها. يلا يلا ready. انا خلصت الرابع والثاني والثالث والحين يخلصون. Okay. عندي وقفت. يلا نفس المكان. جاهزة؟ يلا. لا كذي okay. ليش؟ The host has ended the session. انت ال host قاعد يفصل عندك. مو عندي، انت اللي طلعتي. مكتوب ال host. انا ما ادري موجود. خلينا نطلع من برا اللعبة. لا لا خلصي هال checkpoint عادي، يمكن ال checkpoint فيه مشكلة. خلينا نجرب نطلع بعدين ندش مكان. طفوا اللعبة. اي ادري طفيها. سيرفراتها كلش كلش، عشان كذي انا بسرعة ودي اخلص اللعبة. اي هذه؟ سيرفراتها كلش اصلا. غريبة. اذا طرشت شو اسمه دزيت لك. وي وي وي. فرق والله فرق. هذا بلاش يوسف. ها بات تسمعيني؟ اي شنو قلت؟ لا بس قاعد اقول، قاعد تسمعيني؟ يلا. Come on! ان شاء الله ما يفصل. جي. اسرع اسرع، بطيئة. تيربو قدامك. وتبون المساواة. بسرعة. اسكت اسكت بس. ايش رايك اوقفك بنص البحر؟ ما جربت احد يوقفك بنص التمساح صح؟ يما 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 منكم بس يما. اسكت بس اسكت. قبل المساواة. حمود بالعكس الريميكات صدق شيء قوي. ايه دام ان شغلهم عدل، خاصة كابكوم هم الشركة الوحيدة اللي لما يسوون remake يسوونه مضبوط الصراحة. انت وين رحت؟ Okay. في شركات صراحة ما منها داعي تسوي remake على الفاضي، بس يبون فلوس، حتى مو remake بس ينزلون الشريط مرة ثانية. هذا انت اللي كسرتيه؟ كسره. اوه. They helped fund the BSAA. What the hell are they doing here? During your last plagues had هذول اللي سووا كورونا known as the control plague that would provide a host with enhanced physical abilities. These control types were limited in number and they always caused severe physical changes in the host, and thus it was not always independent to use them. From a business standpoint, this was undesirable. The idea was to create super soldiers without any side effects, something consumer wanted. Other teams are currently working on developing a similar product to Last Plague for commercial use, but given the affinity Last Plague has for human hosts, it seems advantageous to continue to develop it. Other methods may produce superior super soldiers, but if they do not render the host completely controllable, their effectiveness would be limited. Taking a supermutant plague, the base Last Plague, and impaling the gene to the control plague created a new type of plague, type 3. It is believed that type 3 can be perfected. It will become the new standard on the bioweapons market. هذا مال Nemesis. But that day is still in the offing. During a recent field test, a number of issues came to the fore. The chief problem is an initial endurance rate in adults and adolescent male. The same for normal louse plagues for women and young children. Type 3 has a 0% adherence rate. With these disappointing results, it is obvious that its current state, Type 3 will not render adequate product. In addition, superficial mutation were invariably fatal. This is thought to be due to the dynamic influence of the control plague genes. The test, however, was not without some favorable results. Our goal to realize dramatic physical enhancements were somewhat realized. The jumping power of host has shown remarkable improvement. Another point is one we hadn't predict size increase in the host with some reaching اسكت جوينا ها the highest of almost 3 meters. شوف هيك of almost 3 meters. Nemesis! This could also be due to the gene from the control plague, but this within the field test, this desired result, but the test was not a complete failure. It may be possible to use the information generated from the current tests and use them to make improvements in any future tests. هذا بات يقول لك اللي ياخذ التطعيمة الثالثة سلام عليكم. انت خذيت الثالثة؟ لا بس اثنتين. انا بس ثنتين. عيال GG حق اصحاب البيت. خذوا الثالثة. اللي ياخذون الثالثة يسوون اوه شوفي شوفي وشو؟ شوفي الالوان. هذه المواد؟ ايه اخبارك؟ انا خذيت اثنين وسحبت عليهم بعدين. يلا وين الطريق؟ هناك تعالي. يلا لحظة نشوف هناك. Looks like we've arrived at the oil field. Yeah, and Irving's not getting away this time. ها حيا. شيء قلت لك الحياة يشبهون ناس وايد أعرفهم. اي والله. فلازم يجون معي اللعبة. دقيقة okay خرعتني، أنا ترى في مو كل بيضة تاكلهم. تو الناس انا هذه اللي كليتها الظاهر تعطيني ال full. انت خذيت البنية شوي، في بنية ثانية معفنة. تجيب الكحة. خبل خبل. في سكنات وبس. خلني ساكتة والله. باكاكولي باكاكولي ماكاكولي ماكاكولي. ويش اخباري ماكاكولا؟ لا. ماكاكولي ماكاكولا. من يتذكر ماكاكولي؟ ماكاكولي شنو بعد؟ والله قبل كان في ماكاكولا. كوكاكولا يعني؟ ايه كوكاكولا بس ماكاكولا. والله كان قوي الصراحة. وفي لايك كولا بعد. خدي double KO double GG. الندى من هي اصلا؟ وي تعال هني، في رصاص حق الرشاش. كلها انه تعال تعال خل اعطيك رصاص. تعالي فوق. انا بطل هذا اول شيء، لحظة. كان باخذ هذا الرشاش. رشاش صار 100. وينك؟ تعالي صعدي فوق. تعال ابي اخذ رصاص انا عندي. يلا. I need ammo. بطلت الفوق؟ ايه بروح الصوب الثاني. وي والله جميل. ولين انا ما اقدر اطق من صوبي. هذا الخايس. حاول انك تنحش. حاول كثير عشان لا يطقك. انا قاعد اطقه. ما اقدر اشوفه. هذا مليق السلاح، بطيء لا المشكلة بطيء ال reload، مو مني يعني، reload بطيء. خل ازيد سرعة ال reload ماله بس. لحظة ثواني وارجع. Okay. الحين تمام، ضبطنا السلاح. تودي توت. آه. أربعة. اوف، وين ال inventory؟ اغراضي وين؟ اي قاعد اقول. بعد يا اصدقائي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلون الاوضاع؟ Welcome لوفي مطرود ملقوفة ابو غنيمة. ابو غنيمة دش سلم علينا اول امس ونحاش. هلا هلا بالاصدقاء. Welcome welcome. هلا هلا هلا. عاش عاش شيدو عاش. شوي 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 على بات، شقيتونا، ايش فيكم عليها؟ خلوها تركز بال game. وراها رصاصة تلقط من الارض وكذي. لا تخصبقونها. وين دجوينه النصاب؟ وينه وينه وين دجوينه بس؟ ها شباب، منو شغل فيكم Switch؟ نبي نلعب العاب Switch. حبيبي حبيبي حمود. ايوه من صدقك انت مضغوط. احلى شيء صح لما تجمع الرصاص. ما ودي اطيرهم، بسوي collection. Welcome welcome. ها يلا. Welcome شو اسمه ابو غنيمة، welcome. يلا نبلش. ماكاكولي ماكاكولي. لا تقعد هذا يستعبط. يما يما معاكم بالعالم. اوف ولا انفجر. شوف شلون يطالعني الكلب. مذرف. والله من وين طلع لي؟ ها شفت ال aim؟ شفت ال aim؟ كفو كفو. انت بعدين معك هذا، وبعدين انت ما تموت. رصاص حق ال sniper هني. يلا الحين ننزل. في رصاص حق الازرق هني، حق الرشاش بعد. هني خذهم. يوه هذا ايش وقت ريع. لا علقت هذا. شو بتروحين انتي؟ لا لا انت روح، انا اجيلك من هني تحت. بس انت اول ما يجي وتسوي انزل تحت. okay عشان بطقه بالقنابل الكلب ذاك من هي. اي انا ناطرتك تحت، انزل تحت احسن. وراك وراك. خليه ينزل، خليه ينزل. خدي خدي. ايوه لا لا ايوه بس مات مات مات. شوفوا شلون قاعد يرجف. لا هذول نفسهم ما يقامون. الموسيقى شغالة. في اشكال شيء. لازم الف الصوب الثاني. ها في واحد ثاني؟ هذا قام نفسه؟ نفسه. اي والله شلون كذي؟ خبل خبل هذا. طق طق طق. خرب شكله. هو hyper علينا ترى. okay ويع كبدي. دوري دوري الزرقاء يمكن تحصلي مني من هناك. انا بينحاش من المكان. فانا شنو؟ وليد! ها واحد ثاني بات. ايوه طقيه طقيه، لازم بوكس لازم بوكس. ما يصير. انزل انزل يعني الباب باب. خله ينزل خله ينزل. الكلب راح يقوم. صدق والله؟ وقفت انحش، ما ادري انحش. يمه. بطل كبد، بطل كبد. الحين يقوم. لا تكفى. في احد قاعد يصرخ. لا مو هو. كلب. لحظة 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 لحظة، تعالي. خلنا هي اللحظة. وراك رصاص اخذه. قاعد اسوي reload. اي المكان وايد يوتر هذا ويع. Come on. Come on. الكلب هو اللي قاعد يطالعنا من خش الكلب. ولا جوش؟ زين هذا موجود. You're alive. Are you okay? What? How did you get here? We were at the port when we were attacked. And then, well, I ended up here. Where's the rest of the team? Shit! It's just the three of us now. كمان ليش Why كمان؟ did you not retreat? I mean, we are no match for them. I've got unfinished business. The hard drive containing data on the BOW experiment had a picture inside. The picture was of Chris's friend. A friend? I'm not leaving until I catch Irving and find out what the hell's going on here. Let's save the chit-chat for later. ولا Shipper, cover me. Hurry! Cover me while I disable the elevator. ولا ولا فلوس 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 ما ابي فلوس. Nice job. But تعالي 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 عندي، تعالي عندي. There's bound to be more of them around. خل اعطيك رصاص. Thank you. انا وين؟ خلاص وين؟ أوه. خلينا داخل داخل احسن عشان نزود. ولا يعطون شيء أحسن. طاح. النحشة احس ما يخلصون. يلا يلا. You waiting for an invitation? Get the lead out! يامي طلقات. اعطيش طلقات يعني؟ لا انه يلا عشان طلقات. ما نخلصهم، ما راح يخلصون هذول. يلا اطلع. لحظة لحظة لحظة، خلها هي لحظة. Move! Move! أح. Ready, head! These bastards don't quit! خاسر حركة جديدة هذه. There should be an exit up ahead. Go! خذني. Damn it! Is everything رصاص حقك، رصاص. قاعد اخذ قاعد. This is going to be a pain in the ass, but I will see what I can do. اوه. Not this shit again. You two, دقيقة دقيقة، خل احط عندي رقم واحد. انت بس حاول لا يجي صوبي. خله يجي قدام شوية. ايوه. ما احس مات. خل اروح الوت بسرعة وي. ايوه. Okay, got it. لحظة خل الوت. واي هذا قام. روح روح دباب، روح دباب. Forget those guys. Over here. On the double. أمه. كلب. اي والله لغم وما مات. Are you okay? Yeah, I think so. I'm okay. It looks like Irving is trying to blow up the place and make his escape. والله. You must stop him before it is too late. I'll try to find us a way out of here. GG. All right. We'll go after Irving. Good. Okay. Now there's a dock up ahead. That is probably where he's going to make his break. Copy that. And Josh! Be careful. Let's hurry. Okay. Reload, reload. لا. تن تن. واي. وايد المكان طول. ايه. لا لا لا. ما ادري والله، هم 6 chapter ات، ما ادري اي chapter وصلنا. مشكلة. انا الحين 3.2 اتوقع. وينك انت؟ وين رحت؟ الصوب الثاني. لا لا تعال مني. هذا ايه قاعد طالع، قاعد اشوف شنو فيه مو فيه. اوه السفينة. There he is. Wait, isn't that? Splendid timing! You two are just in time for the fireworks show. Boom! يجي. يبطل كبد. Wait! I hate that guy. ولا شنو ما يخلصون. Sheva, do you read me? I secured a boat. I'm on the other side of the dock. Get here on the double. انا توني كنت هناك. كفو. ولا يمدي نوصل؟ ايه يمدي يمدي. What's taking so long? Chris, use your PDA to confirm the coordinates. These guys aren't making this easy. اوه في وقت. يلا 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 يلا. تعال. هذا قاعد يطقني. ما اقدر ما اقدر. ايه هذول واقفين عند الباب ما يخلون الواحد يعبر. هذول يبيلهم قنابل ما ادري شنو. نحشه نحشه. خل احط دم. Sheva, do you read me? I secured a boat. I'm on the other side of the dock. Get here on the double. خليهم يولون، خليهم يولون. انا والله بسحب عليهم وبروح. طقه واحده راح اموت. عندك heal؟ Heal heal. What's taking so long? Chris, use your PDA to confirm the coordinates. انت امشي امشي. لا، لا، لا. خلنا نهاج. نقشة These guys نقشة. aren't making this easy. Hurry up, you two! We are running out of time. Get over here! Hurry! اوف. ليش؟ Quickly, we must go! Are you all right? ولا نبي نشوي. لا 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 لا. لا باقي شوية بالسلاح، ما ادري. Welcome back. اخو الذين. تيت تيت نيو. يجي قطع، ما اعطاني ولا شيء عشان فصل عليه يعني. هنوقف هني؟ ايه، no problem. امبي فلسنا، ما عندنا. ايه. بس خلينا ندش ال chapter اللي ورا علشان بس ال save. اي، عشان ينحسب. What happened to Irving? Ah. Well, he can't have gone too far. Josh. Thanks. والله. Thank you later. We got company. I'm on it. Got you coming. انا اقول نحشة يعني. هم بعد. Here we go. Hang on tight. لا، صار ال save خلاص، checkpoint. نوقف؟ يبي له طاقة. اي، باكر ان شاء الله نكمل. اوف. لان الصراحة GG راح يصير GG. GG. يلا يعطيك العافية. الله يعافيك، الله يعافيك. يلا، see you, see. Thank you, thank you, see you, see you.